هاد السيدة اللي في الصورة نوال المدني، كوميدية جزائرية عندها جنسية بلجيكيه. زغبها الله واحد النهاريات ناضت في واحد السكيتش ديالها قالت بان المغربيات سحارات. من تما غادي ينوضوا ليها المغاربة والمغربيات الحرار، ناضت عليها البلباله، خرجات طلبات المسامحة من المغربيات. ولكن تخيلوا معايا كون كان شي مغربي قال بان الجزائريات سحارات راه كون ناضت البلباله. ولكن الغريب في الامر هو انه هاد السيدة هذه في هذا الشهر هذا عندها حفل بالرباط، بالمسرح ديال الرباط، وناضوا لها المغاربة وتيطالبوا بالمنظمين باش يلغيو هذا الحفل هذا. فمن طبيعة الحال بغيت نعرف هاد المنظمين واش تيبحثوا وراء هاد الناس اللي تيجيبوا، واش حنا الكوميديين ما عندناش في المغرب؟ فهاد السيدة هذه سبات المغربيات وقالت عليهم بانهم سحارات ودابا جايبينها. ما فهمتش واش الفلوس ديال المغرب تيعجبوكم؟ واش في بلادكم الاخرى ما عندكمش الفلوس؟ وانا بدوري تنزيد صوتي على اصوات المغاربة وتنطالب باش يتلغى هذا الحفل هذا وما يتقامش بالرباط.